السلام عليكم، كيف دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ اليوم جيت باش نقدم معكم طاجين بالدجاج والخضره، وصراحة كيجي زوين بزاف، وكنتمنى منكم انكم ديروا لي متابعه في القناة ديالي، واللي شاف القناة ديالي ودخل تفرج فيا يدير لي متابعه، وكنتمنى لكم الخير وشكرا بزاف. وديروا لي abonner عافاكم، ديروا لي اشتراك باش انا تطلع لي القناة ديالي ونوقف على رجلي حتى انايا ونوكل بها وليداتي ونوقفوا بها شوية على رجلينا ان شاء الله يا ربي. هانتوما كتشوفوا، نتعاونوا في هذا الوقت، نتعاونوا في الزمان، وضروري راه اي امراة كتبغي تعاون الزوج ديالها، وكنتمنى لكم الخير. انا كنت دايرة الصوت ديالي، ولكن ملي لقيت الصوت ديالي ناقص بزاف قلت انا نسجل لكم وندير نشارك معكم اليوميات ديالي. ونبداو بسم الله. نتوما كتشوفوا كأي طاجين مغربي، كنضعوا الزيت، الدجاج كنغسلوه بالحامض والملح مزيان، صافي، وكنقطرو، كنبيتو ليلة كاملة في حامض الملح. الغد ليه كنغسلوه. شوفوا، انا ما كتعجبنيش الجليده ديالو، كنزولها له كامله، صافي. كنديروا الربيع، القزبر ومعدنوس مخلطين مغسولين مزيان، كنقطعوهم مزيان، نضربوهم مزيان بالقطاعه، صافي. كنضيفوهم على الطويجين ديالنا. من بعد كنضيفوهم، كنجيبوا البصيله. ضروري الطاجين تكون فيه البصيله، لا ما كانتش البصيله ما كاينش الطاجين. الربيع، البصله، الثومه ديال الدجاج، ضروري كنضيفوا البصله ديالنا. اي طاجين مغربي كتلقى فيه البصله اللي كتزيد واحد المذاق زوين وكتحيد واحد الزفريه الدجاج. عندك هي والربيع الثومه ما خاصهمش يخطو اي طاجين مغربي بالدجاج، والحامض ضروري مصير، صافي. كنضيفوا سكينجبير، التوابل ضروري سكينجبير. كنضيفوا البزار، عفوا، كنضيفوا البزار هو الاول. نضيفوا السكينجبير، معلقه ديال السكينجبير صغيره، والتوابل كذلك ما خاصهمش يخطاو اي طاجين مغربي. التوابل راهم معروفين، وش غادي نقول، كلشي كيعرف التوابل، يعني واخا نقول لكم انا راكم كتعرفوهم، يعني السكينجبير، البزار، السكينجبير والبزار، الخرقوم، ملحه، واكثر التوابل كنديرهم انا نصايبهم الزوج ديالي اللي كيعجبوني بزاف. كنديرهم ديما في الطاجين ديالي بالدجاج، كيعطي واحد النكهة زوينه. الثومه كتعجبني انا فصول، ما كنقطعهاش، كاين اللي كيقطعها، انا كل واحد والطريقة ديال الطياب ديالو، صافي. كتشوفوا فيا كنشحروا الطاجين مزيان. نتوما كتشوفوني كنشحرنا الطاجين مزيان. بعد ما شحرنا زدنا كاس ديال الماء فيه، صافي. كنزيدو كاس الماء. كنت انا درت فيه خزو القرعه، درت فيه البطاطا، هانتوما كتشوفوا حدا داك المقيريج، صافي. وروحوا حميضه من فوق، ها تشوفوه ابيض، راه ملي كيبدا يتشحر كيبدا يطلع معاه الصفوريه وكيولي زوين. وها الطاجين ديالي، التقديم ديالي، شوفوا الطاجين زوين وصفار وتيحمق. وكنتمنى الا كانت شي موحمه كتفرج فيا تسمح ليا. هانتوما كتشوفوا الطاجين ديالي، الصراحة جا زوين بزاف، وانتم عارفين الطاجين المغربي راه اي دار ما كيخطاش الطاجين المغربي، راه اي واحد كيديرو. كنتمنى لكم اللي شاف الفيديو ديالي وكملوا معايا من الاخر ديروا لي abonner، والسلام عليكم.